الفاضل والسامعون الكرام، أنا نوف عبد الله، أنا أدرس في الصف الخامس. إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة حول الموضوع الحسد والغبطة. أيها السامعون الكرام، إن الأمراض تهلك الأجسام والأدواء تغني الناس. اعلموا أن الأمراض تنقسم إلى نوعين: جسماني وروحاني. الأمراض الجسمانية تضر الجسد فحسب، ولكن الأمراض الروحانية تضر الجسد والروح كليهما. ألا تعلمون؟ الحسد هو المرض الذي تسبب بالفرد الإنساني إلى الذنب الأكبر أولا في العالم. إن مرض الحسد حمل قابيل على قتل هابيل، مع أن قابيل كان أخا هابيل، ولكن حسد أنسى كل شيء من الود والإخاء والحب والأخوة والرفق والرحمة. أيها السامعون الكرام، اجتنبوا هذا الحسد الذي هو أكبر الذنوب والمعاصي، وكونوا عباد الله إخوانا. هكذا حسد كثير من أهل الكتاب، وأرادوا أن يردوا المسلمين كفارا بعد إيمانهم بالحقيقة الإلهية حسدا من عند أنفسهم. ولهذا يقول الله جل وعلا في القرآن العزيز: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. أيها السامعون الكرام، إن اليهود والنصارى كانوا على علم تام بأن الإسلام دين الحق، وكانوا على معرفة كاملة بأن محمدا صلى الله عليه وسلم نبي خاتم جاء بالقرآن الهادي المنير، ولكن حسدوا كيف تقدموا ضلال الناس وأسلموا قبلهم. هذا الحسد منعهم من قبول دعوة النبي صلى الله عليه وسلم ودخولهم في حظيرة الإسلام. هذا الحسد الذي سد طريقهم إلى السعادة الأبدية والراحة الأخروية. أيها السامعون الكرام، اجتنبوا من خبث الحسد وبكره، وكونوا عباد الله إخوانا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا. وأخيرا أدعو الله أن يوفق لنا توفيقا أن نجتنب الحسد. وبذا أختتم كلامي، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.